السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايره الصحه؟ كنتمنى الفيديو يجيكم نال الاعجاب ديالكم. الا عجبكم ما تنساوش ديروا لي لايك وسبسكرايب لاول مره كتزوروا القناه ديالي. باين اشنا هو الموضوع يعني ديال الفيديو اليوم. غادي نصاوب حامض مصير. غادي نوري لكم الطريقه اللي كندير ومن بعد ندوزو للخضره حتى هي في الطريقه ديالها. اول حاجه كنجيبو مصير، كنشللوه مزيان. انا شللته بليله قبل ما كنحملش يبقى فيه نهائيا الماء. كنحيد له هاد اللعيبه هذه اللي هنايا الخضراء. بلاتي نجيب واحد البانيو كنبدا كنقسمها على 4 وكنخليها من التحت مشروكه، يعني ما كنبقاش تحت غير هكا. كنبدا كندير ليها الملحه. السر النجاح ديال المصير يصدق لك مزيان هو الملحه كديري ليه الملحه مزيان باش ما يخسر ما والو. كنشدو هكا ونبداو نديرو في القرعه اولا نديرو في البانيو حتى نوصلوا واحد الكميه ونبداو كنستفوهم في القرعه. ملي كتستفوها البنات في القرعه كتخليوه حتى كدوز ليله اخرى النهار الاخر، حيت كيعاود يهبط لهذا الحامض. كتعاود ثاني تزيدوا عليه الحامض الاخر صافي تتوقف ديك القرعه. ما باقي عندك باقي فين تزيد، عاد كديري ليها الزيت، كدير لها واحد السلوفان، واحد البلاستيك او شي حاجه. الا كانت القرعه عندك يعني ماشي دوك اللي كيتسدوا مزيان. عندي بحال انا هذه كندير ليها البلاستيك كنسدها. هذه ندير هكا شحال من وحده ونبدا نعمرهم بالملحه. كنجمعوها هكا مزيان. سمحوا لي عيانه شويه، الجو بارد كيما الغد. القرعه تكون معقمه البنات، مغسوله مزيان ومعقمه باش ما تصوفش لينا او شي حاجه. هاد المصير ديالنا ما يصوف ما والو. كنبقاو هكا حتى كنعمروا القرعه ديالنا. وغادي ندوز نوريكم الخضيره ديالنا اللي غادي نرقد باش نطول عليكم الفيديو. البنات انا ها هو الحامضه ديالي درتو في هذه القرعه هذه، ولكن راه باقي غادي تعمر. غادي درتو في البانيو هكا، ستفتو هكا وغادي نغطيه بابي سلوفان بالورق الغذائي. غادي نخليه على جنب حتى الغدا، حتى تهبط عاوتاني هذه القرعه ياك. عاد ندير عليها بابي هذا السلوفان والزيت. باش غادي نجيب الزيت عافاك. الزيت باش ما يدخلش لينا الهواء هذا باش ما يضربهاش لينا هذا، يدخل ليها البرد او شي حاجه. وكنغطيه بالبلاستيك الغذائي انا حتى الغدا. وغادي نعاود ثاني نحلها باش نضيف هذا الحامض المصير له، حيت باقي غادي تهبط هكا باش ما يدخل لها لا برد لا والو. ونسد مزيان، وغادي نحطها في شي بلاصه يعني هكا تحت شي بوطاجير او شي حاجه. كنتمنى انه يعجبكم هذا الشيء اللي درت. غادي نوريكم واحد ديجا عندي، راه هذا هو مصير هذا قديم. هذا بدا يز عليه عام، صوبته العام اللي فات. شفتوه كندير له هكا، شفتوه كيفاش كيجي غزال، كيجي فن. هذا راه درتو عام هذا، هو شفتوه كيفاش داير. سمحوا لي مريضه شويه. هذا هو الشكل النهائي هكا ديال كيولي باش ما طولت المده. باش كان هو 3 شهور تقريبا تبداو تستعملوه. ولكن انا كيعجبني يكون داير عليه العام. ما كيعجبنيش الحامض مصير يكون هي 3 شهور او 4 شهور باش ما طوال يقدر يجلس 3 سنين معكم كيزيان. دابا غادي ندوز للخضره ديالي. غادي ندير معكم الخضره مرقده. البنات هنا غادي نحتاجو في هذا في الخضره. وهنا البنات غادي ندوزو للخضره ديالنا. غادي نحتاجو المكور، خضره على حسب الذوق. كل واحد كيدير الخضره اللي عنده متوفره في البيت. عندي هنا اللفت، عندي هنا الجزر،
هادو غير فليفلات غادي نديرهم في الجنب ديال القرعه. عندي هنايا هذا القرنبيط او ما عرفتش شنو كيقولوا ليه، مكور واقيلا ولا ما عرفتش. المهم هذا هاد الزهره ديال المهم القرنبيط وصافي. الثوم، اوراق الغار، عندنا هنايا حامض هذا ماشي البرتقال لا حامض يعني الليمون حامض. ودابا وكنحتاجو الملح وسنيده والماء. اول حاجه غادي نجيبو هاد غنديرو لتحت حيت كيطلع في القرعه. غادي نديرو هكا، غادي نجيب 2 قراعي حيت هاد الكميه غتكفي 2 قراعي. قراعي كيكونوا مغسولين ونقيين. وكنحتاجو هنا كاس كبير ديال الخل، اي كاس زعما ديال العنبه. كنديرو غير النص ديال الكاس في كل قرعه، ما كنديروش الكاس كامل. كنديرو معلقه كبيره ديال الملحه عامره كل قرعه. هذه حيت كبيره شويه غنزيدو واحد شويه. غادي نحتاجو معلقه كبيره ديال السكر سنيده حتى هو معلقه. هذه غنعاود نزيد فيها شويه. هاد الخضره هذه غادي نشدها نخلطها في شي بانيو. درت صابون عندي هنا نقي. الخضره كيبقى على حسب الاختيار ديالكم، داكشي اللي متوفر عندكم هو اللي دير. انا درت الخضره اللي كتعجبني في الطريقه ديالي اللي درت. كاين اللي كيدير ديك البصله صغيره دايره، كاين اللي كيدير الخيار كنفضل انكم ديروه بوحدو. كنبداو كنشدو هكا الخضره ونبداو نحطو القرعه هكا باش تكون الخضره مخلطه. ندفعها هكا، كنجي القرعه اخرى وقرعه تكون تتحكم عندكم في السدان. غادي نجيب هذيك الفلفله ديالي، غادي نديرها هكا بجنب. الفلفله باش كتعطي الطعم. كنجيبوا هاد الاوراق الغار حتى هما كنديروهم. كنديروا الثومه هادو باش كينسموا لينا الخضره. كنديروا هذا الحامض حتى هو. عندكم الزعتر، انا ما عنديش، كنت غنديرو ولكن ما عنديش. هكا باش كيعطيوها هادشي كله كيطلق في هاد الخضره هادي. كتعجبني الفلفله الحاره، كنموت عليها. كندير نص كاس ديال الخل، كنعمر عليها الماء غير عادي. كاين اللي يغليه كيخليه كيبرد وكيديرو، انا كندير له غير هكا بارد. كنغطيه بالماء هكا، نحيدها على جنب. نكمل الخضره حتى هي كندير لها اوراق سيدنا موسى. كندير هذوك الريس ديال الطماط، ندير هاد الحامض. عاد نكمل التعمر ديال القرعه ديالي. هادشي هو اللي كيخلي هذا كيخلي الخضره كتجي منسمه وزوينه. كندير هاد الطوماطيه من الفوق هكا. كندير هاد الخل كنزيدو هنا، ونزيدو نعمرو عليها حتى هي الماء. هاد الخضره هذه كاين اللي كيستعملها مورا السيمانه، وهذا كنخليها انا حتى ل 15 يوم حتى يعني طيب مزيان، يعني فداك كتخلل مزيان. ما كنحملهاش تكون باقا دايره. كاين اللي كياكلها باقا
يعني باقا خضرا شويه، انا ما كتعجبنيش. كنشدها وكنقفلها مزيان. هادي غندير لها السلفه، غندير لها الورق الغذائي حيت هاد القرعه ماشي بحال هادي، باش ما يدخلش ليا ليها ما يدخلش لينا البرد. كنسدها مزيان. وهذه هي الخضيره ديالنا، شفتوها كيفاش كتجي غزاله، كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي فنه. والحامض المصير ديالنا هادشي هو اللي اليوم اللي وجدت. كنتمنى انه يعجبكم، وما تنساوش انكم تجربوه. ولا عجبكم الفيديو ما ديروش لايك، تبخلوا عليا باللايك ديالكم، ولا فيديو اخر ان شاء الله.